فيك. اما كان مش تحاول ترجعنا للاخر راك بتزيد دخلها بعضها. ايه، ما كان تعاود تعمل tentative de suicide واحدة اخرى. تحب ترجع له الزوفري نتاعك؟ خلينا نفضوها على قاعده، باش نجم تحمل les conséquences، ton niveau de vie، علاقتك معايا، مع ابوك، مع اختك. رحمة ربي واسعة، هكا ولا عندي ولدي ولد ولدي. ما حاجتكش بولدك بالحق، هكا تحضنه، توصله للمكتب، تشوفه يكبر قدام عينيك. اش كنت حابين نعرس؟ يمكن انا نخلط، اما ظهرت لك الفرمليه حلات في عينك. تيجي بتفدليك، soyons sérieux. قبل ما نعمل عملية قلت لك نكتبوا صداق، انت خفت لا تولي هجالة. توا هاني لاباس. بلاش تندب بيا. عندي formation تاع financier وتاع juriste، expert comptable، وما عنديش عام اللي يكسب الدار، وباش نعدي 17 سنة وانا نخلص في الكمبيالات نتاعها، وهو دهان ولا ما يعرفش طرف خلاه وين. شبيكم لاباس؟ يا اخي شراب نخبيو فيه في التواليت. Qu'est-ce qui se passe؟ انت من اليوم ما عادش ال garde corps بتاعي وما عادش الشوفور بتاعي، انت من اليوم خيالي. وين انا وين انت؟ لو كلمت l'avocat بتاعي بيجيب لنا زويز. يا اخي شبيك عقدتها؟ هما هكا بينا وتحكي معاهم ب10 آلاف. شبيك؟ متقلق. فيق على روحك، بالك جد عليك خرجة تسهر، راك خرجة تخدم، تحب تتقلق تقلق في داركم مش لهنا. وهيك بس روحك وخرجك الضحكة متاعك. ما نجمش، مانيش في صحني حتى طرف. اسمع، كنت ما تهزش بقص النار، عملت لك relooking كامل ودبرت لك contrat وبعثتك لدبي وعرفتك بعبيد خرجوك من بيت السطح وشفت حاجات عمرك ما كنت تحلم بيهم، وبعد غبرت وخليتني في الحشمة مع الناس، وفي بالك اللي كليت ريحه على خاطرك. كي باهي يلفى باهي، طلبت منك سماح 1000 مرة. اللي يسمعك تحكي يقول بعثني للجنة. عندك فكرة شو عملوا فيا غادي؟ بربي نقص متزعبين قالوا ما عنديش فكرة. انت بدك كنت عارفة على شنو قادمة. سبحان الله، ما عملتش. اسمع حسنة، ريق الشريفة بنت الفاضل مش معينة، en plus ما طلبت منك حتى شيء، وحدك رجعت تتبكى وتتشكى. هاي اخرج قدامي، هاي vas-y. شرب كاس. لا يعيشك ما نشربش. ما تشربش. حتى كان ما تشربش الليلة لازمك تشرب. قاعدين نحتفلوا بعيد ميلادي جديد. عايشك والله merci merci. سي صادق، مش قلت لي اطلب اللي تحب؟ جارك شاد العقل؟ اش تحب بيه؟ عجبتك؟ على غالب يا حلو، حليت في عين صاحبي، يلزمني نسلم فيه. يا اخي من وقتاش تسلم في حاجة؟ وقت اللي نلقى رجال نسلم في كل شيء. نجم نسرح انا وياه؟ يقعد مازال بكري، يسهر شوية مزروب. ماذا بيا نروح توا كان ما يخلقكش. كيفاش باش تروح؟ تاكسيات مكتسل برا. هم فتح كرهبتي، روح بها. وغدا قوم في عقلك. انا هكا ولا هكا باش نصبح، غدا نصبح راقد. يا يطلع كان تحب نوصلك. مش تحكي لخوك؟ كل يوم في بالوش بيك. ما هالي تخرج شوية من غادي، كنتي باش توصلني وتحكي كل شيء الباير. خاطر تقعد ام ولد خوي. باهي برسومك ما تحكيلوش. نحب نرجع لداري ولولدي ونحاول نلقى حل مع اخوك. لا ظاهر بالشيء اللي تعمل فيه. اخر مرة، والله اخر مرة. اخر مرة ولا اول مرة جيت نحاسب فيك انا امورك. قلت لك براس امك لا تقول له الزح. ما نجمش نخبي حاجة كيما هناك على خوي. والله ساعات فما حاجات كي تخبيهم خير، خاطر نجم توجع بيهم. خير ليك انت مش خير لينا نحن. والله حتى انا نجم نقول لك حاجات على اخوك وعلى امك نكرهك فيهم. اسمعني يا امي، ما عادش تجبدها على لسانك. علي ملايكة الناس كل تغلط. وين تحب توصل يا حسن؟ بدل انا وياك ما نعرفوش بعضنا، نعرف اني انت ماخو فكرة خايبة عليا وما تحبنيش. ما حقنيش؟ لا ماكش غلط، انا وليت هكا جرد خوك. كي سافرت لدبي ورجعت في بالي وعدالي. من بعد ما تخرجنا وخرجت من الدار شلقت بروحي ما عادش نحب الخروج والسهريات والجو هذا. ما عادش نحب الفقر وال misère يا زيد. شفت هو شو عمل؟ شري لخوك موتور ب10 ملايين. اجري هو موتور اخويا الصغير تمشي انت. ça va بدر ça va. حتى نجم نقول لك كلام وجع كبير. تعرف حاجة على امي؟ جايبني ليه امك؟ اروح بيا روح. يا روحي توحشتك يا بسم الله على وليدي، بسم الله بسم الله. يا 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 انت زادة توحشت ماما؟ داركم لاباس عليهم؟ لاباس عايشك. يظل احنا ولينا عائلة واحدة هكا ولا ليه؟ اي. إلا فاش تستناو باش تصلحوا غلطتكم؟ ترينا يظل مش حلو هكا، انتم عايشين هكايا وولدكم قاعد يكبر. كان حاجتكم ببعضكم عرسوا. في داركم يسألوش عليك كيفاش ساكنة، اش عاملة. دارنا ما يلوجوا كان على الفلوس اخر. اش قولك بدر؟ ايه مش وقايت باش بيرم وحسنة يعرسوا؟ امورهم انا ماذا بيا ما ندخلش روحي. انا والله عمري ما ريت. تشوف في خوك كيفاش عايش هكا وملاكه ما بيناتهم وساكته. كي جات الدنيا دنيا راك اول واحد تحكي معاه. يا يعرس يا سايب بنت الناس. خالتي انا لازمني نمشي. أنا والله كل شيء فهمته في الدنيا هذه، كان ولد أختي الكبير. أنت بارك الله فيك اللي شديت لي بدر الأيامات هذيا. ما عنديش مزايا. أما بربي يعود طلع علينا، والله البنات حدهم عليه. إن شاء الله. صح؟ حتى هو يدور لي موافق. رجعت. كان تحبني نمشي قول لي، راه ما عندي حتى مشكلة. نحبك تنقص من نفخان القلب نتاعك وانت ضربه ضربتين راني راجع لدبي. يمكنك لاقي راحتك في الشيء اللي تعمل فيه بارد، تحب تقطع قطع. كان جيت لاقي راحتي راني مشيت ما رجعتش. بايرة من عينيا راني حليتهم معاك، واللي نعمل فيه الكل تعلمته على يديك. وين غبرت؟ كنت نخمم. انا من اللي عرفت كنا نلاقي راحتي معاك، اما انت لقيتني نايا يا اخي، لعبت بيا كيما حبيت وجديد. ياك تو تزلزت وليت تلعب 10 كيفي. هذاك علاش رجعت، خاطر حسيتك وليت تسمعني، تحس بيا، تعبرني. يا اخي شكون طالبين؟ وانت بالرسمي حاجتك بيا؟ نجمش تقول انت بالرسمي تحبني؟ باهي، انت بالرسمي تحبني؟ كان كتب وانت تحبني؟ كما قلت انت كان كتب. من الأول كي جبت لها حكاية الموتور خرجت من عقلي، ما فهمتش، ومن بعد فهمت إن أنت حنينة. بعد زيد عليه شوية هبال وتعنطيس، خرجت حاجة ما جات شيء. يا من ناحية ما جات شيء، ما جات شيء، ما عجبتني. لما كان ما عادش حاجتك بيا نجم نمشي على روحي. حسنا حاجتي بيك أمون، ما تنجمش تمشي كانك ماكش باش تنقص من المرج، وسعت بالي معاك ال maximum وشي. نجم ما عادش نمرك يا سيدي، ونعمل اللي تحب عليه الكل. ما يلزمنا نعرسو. نعرسو؟ لوين؟ نجم نقول لك على خاطر عنا صغير، مش هذيك السبب. هنا وانتي كي نبداو كل واحد على روحه زوز في السيد، اما يمكن كي نبداو مع بعضنا نجيو حاجة. كلامك صحيح، أما عمري ما خممت فيها.